ايه الحاجات اللي ممكن ناخدها قبل ما الفاصل؟ ايه الحاجات اللي ممكن ناخدها سهله قوي وبتزود الوزن؟ بعد كل وجبه، بعد كل وجبه ناخد كوبايه لبن كامل الدسم عليها معلقه كبيره من العسل الابيض، او ناخد رايب بالفاكهه. خلاص، كوبايه بعد كل وجبه، يا كوبايه لبن اللي هو الحليب كامل الدسم عليها معلقه من العسل الابيض مش الاسود، او واحد رايب بالفاكهه. تمام، سهله دي، مش صعبه. بعد كل وجبه بس كده، اعملوا ده بس. لو الدنيا ظبطت معاكم بعد اسبوعين هتكلموني تقولي لي ان احنا تخنا. وطبعا لازم ايه كده وجباتكم كده تبقى دسمه كده ومليانه كده، والدنيا تلاقوها ظبطت خالص.